تفضل يا رب أن تذكر جميع القديسين الذين رضوك منذ البدء، آبائنا القديسين، رؤساء الآباء والأنبياء والرسل والمبشرين والإنجيليين والشهداء والمعترفين وكل أرواح الصديقين الذين كملوا في الإيمان، وبالأكثر القديسة المملوءة مجدا العذراء كل حين والدة الإله الطاهرة القديسة مريم، والقديس يوحنا السابق المعمدان والشهيد، والقديس اسطفانوس أول الشمامسة وأول الشهداء، والقديس مرقس الرسول الطاهر الإنجيل والشهيد، والبطريرك القديس ساويرس والقديس كيرلس والقديس باسيليوس والقديس أغريغوريوس، وأبونا الصديق العظيم أنبا أنطونيوس والبار أنبا بولا، وثلاثة أنبا مقارات القديسون، وأبونا أنبا يحيى، وأبونا أنبا بشوي، وأبوانا القديسان الروميان مكسيموس ودماديوس، و49 شهيدا، والقوي أنبا موسى، وأبونا أنبا بخوم أبا الشركة، وأبونا أنبا شنودة رئيس المتوحدين، وأبونا أنبا نفر السائح، وأبونا أنبا صموئيل المعترف، وأبونا أنبا إبراهيم أسقف الفيوم والجيزة، وكل مصافي قديسين، هؤلاء الذين بسؤالاتهم وطلباتهم ارحمنا كلنا معا، وانقذنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي عليه